Hi، بتمنى الكل يكونوا منيح ويكونوا مرتاحين وتكونوا وجاهن حلوة وبشرتهم نقية ومرتاحين على حالهم. اليوم بدي اعمل ماسك بشيل التصبغات، بشيل الآثار العميقة. يعني إذا أنت عندك حبة وفقتيها وعندك أثر لإلها بشيلها، وبيبيض وبيعطي الوجه رونق كتير حلو. هو كناية عن لبن، يعني الزبادي بعتقد بمصر بيقولوا له. بدنا ملعقة لبن، أنا بعمل لبن، بروب لبن بقر. بدي ملعقة لبن بس، وكتير سهل، أسهل ما انتو تتخيلوا. وبدي ملعقة كاكاو. رائع. أول شي ماسك طبيعي كتير حلو للبشرة، يعني ما بتتخيلوا قديش قد شو بيعمل. فيكن تعملوه مرة للمرتين بالأسبوع ورح تلاقوا فرق كتير كبير ببشرتكم. رائع جدا. أكيد بس بدنا نعمل ال peeling قبل ما نحط الماسك. هيدا ماسك اللبن مع الكاكاو رائع. فيك تحطي بن بدل الكاكاو. Okay، هلا بدي اعمل peeling. لا، اليوم ما رح احط على وجهي لانه ظاهرة، بس حبيت اعملكم اياهم قبل ما اظهر من البيت. هيدا كاكاو، ملعقة كاكاو وملعقة لبن. Okay، اذا ما عندك كاكاو مش متوفر، البن بيعطي نفس النتيجة. Okay، فهلا بدي اعمل peeling لايدي وراح احطها، راح فرجيكم كيف من ايد، راح فرجيكم اثنين كيف دغري بتتغير. شفتوها هلا كيف هي؟ هلا بدي اعمل peeling. فلورنس اعطيني شوية سكر please. هلا رح اعملها بالسكر، رح فرجيكم كيف بتصير. فلورنس، يعني هيدا الماسك كتير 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 حلو للبشرة. اللبن رائع للبشرة والكاكاو كمان رائع للبشرة، جدا رائع اللبن مع الكاكاو. وأكيد ما بيعمل ولا حساسية ولا شيء، أي بشرة بتقدر تتقبله. فلورنس، هاي البنت ما عم تسمعني. رح روح جيب حبة سكر وفرجيكم كيف بتصير ايدي، كيف تفتح. عم بعيط لك فلورنس، بدي حبة سكر، اعطيني شوية سكر بس. رح فرجيكم كيف بس اعمل، بس حطهم كيف رح يعملوا. بس شوي خلص كترت. بتحطوا اول شي مي على بشرتكم، اذا بدك تعملوا سكر على الحل بتبللوا بشرتكم بالمي، لا ما بيسع دغري تحطوا السكر، بتجرحوا بشرتكم. هلا رح اعمل ايدي ورح احط عليها الماسك لتشوفوا قديش كيف بيتغير اللون. Okay، هيدي فيكم تعملوها مرة لمرتين بالاسبوع، مرة لمرتين بالاسبوع. هلا انا عملت ال peeling لايدي، هلا رح احط لكم الماسك وفرجيكم كيف بعد. وما رح كون اقعدوا فترة طويلة، اذا بتخلوهم نص ساعة بيكون افضل. Okay، sorry sorry، هيدا الانسان بس يكون عم بيصور لحاله ومستعجل. هلا انا رح احط لكم الماسك هالعشية، بس ارجع بقعد بشتغل فيه. Wow، شو بدكم، شو بتحسوا؟ تعي خدي اللبن فلورنس دبيه بالبراد. هيدا ماسك اللبن مع الكاكاو، هين easy، وهو هن كاكاو. ولبن، بس اكيد بدك تعملوا peeling. ضبي كل شي، خلصت. هيدا اللبن حتى ما ينتزع، والبيضة ضبيها، ما رح اعمل هلا. فرائع جدا جدا. هلا رح اتركهم على ايدي 10 دقايق ل20 دقيقة لأن أنا مستعجلة، بس هو بيقعد نص ساعة، خلوه نص ساعة. okay، وبس ينشف، إذا نشف معكم جربوا فركوا فرك وفتوه، بتشوفوا كل الخلايا الميتة، القشر هيدا كله بيروح، أصلا على ال peeling بيروح. بس كمان اعملوا هيك ورجعوا بس تخلصوا مي سخنة واعملوا رجعوا مي مسقعة. إذا انتو عندكم بالبراد عاملين بالثلج، اعملوا هيك مكعبات ثلج بالمورد، بس مية المورد أو مية المزهر، أو تعملوا إذا عندكم aloe vera، إذا عندك aloe vera، شتلة aloe vera شيليها واخفقيهم وعبي عبي هي تبعية الثلج وحطيهم، جد رائع كلهم هودي للبشرة. okay، بترجع تمرقي الثلج على وجهك مطرح ما انت عاملة، وشوفي وجهك كيف بيصير وتبقي قليلة. هلا هودي انا رح خليهم، بس ما رح طول لانه قلت لكم ظاهرة. بس ارجع هلا عشية برجع بعمل، لانه انا بعمل مرتين mask و peeling بالجمعة، مرتين لوجهي. يعني منه هيك وجهي انا هيك خلقت، اكيد خلقت الله شكلي، بس العناية بالبشرة جدا مهمة، جدا مهمة، جدا مهمة. حرام تنزعي بشرتك قبل الأوان. كل شي قادرة تشربيه وتاكليه عمعدتك قادرة تحطيه على بشرتك. بكرة بعد رح أعملكم غير ماسكات، بس هلأ كل مرة عم بحط لكم الماسكات يلي أنا إلي 30 سنة بشتغل فيها على وجهي وأكتر، أكتر. قلت لكم بنت 15 سنة بشتغل على بشرتي. هلأ هودي بدي اتركهم هلأ بس ينشفوا، بدي اجرب افركهم ان شاء الله هلأ ينشفوا، وبفرجيكم كيف بتصير الايد. رح فرجيكم كيف تفرق من هون لهون، يعني ماشي قدام عينيكم رح فرجيكم اياهم. okay خليكم معي، بس خليني بس ما بدي لانه طول الفيديو كتير، وارجع بفرجيكم اياهم كيف بتصير. هلا صار لي شي 10 دقايق، ربع ساعة، ما عليه لاني مستعجلة. رح غسلها وفرجيكم ايدي كيف هي. okay يعني هيدي ما قعدت الوقت كله. رح فرجيكم كيف فرقت من ايد لايد. ليكو شفتوا؟ هيدي وما خليتها كل الوقت. لبن مع كاكاو رائع للبشرة، رائع. يعني أول شي بيعطي رونق للوجه، تاني شي بيشيل التجاعيد، للتجاعيد للشيخوخة كتير منيح، للآثار، آثار الحبوب إذا عندكم أو أي شي كمان بيشيلها. اعملوه مرة لمرتين بالأسبوع. okay فهيدا كتير منيح. وما تنسوا ال like، ما تنسوا تفعيل الجرس، واعملوا share مع أصحابكم لك وجهي. يعني قديش بهتم فيها، مش هيك هو من هيك بضل. وجسمكم بدك تعملوا رياضة، وبيطلع لها المرة تعمل ساعة، تاخد ساعة لإلها بالنهار، بيطلع لها. لو كان عندكم أولاد بوقت نومهم، بوقت مدرستهم، قادرة تقوم تشتغل. لو كنت بتشتغلي موظفة موظفة فيكي بس ترجعي على بيتك تخصصي ساعة. okay ما تنسوا الاشتراك، تفعيل الجرس، تعملوا share مع أصحابكم و like، لأنه عن جد ما عاد يعني ما عم بقدر صور، لأنه عم بحس حالي إنه عم بشتغل وما في تفاعل كتير عندي على صفحتي. وبس رح فرجيكم أنا شو هون مبسة. هودي هيدا رمان أنا ما بكبه، هيدا قشر الحامض، هيدا قشر ليمون هلأ عملتها، هودي بحمصهم وبرجع بطحنهم. هيدا خل التفاح، هيدا هودي أنا ما بكبهم، هيدا اللي بضلوا بكعبوا، هيدا ما بعرف شو بيقولوا له، يبقوا مش رح هيك. هودي كتير منيح للبشرة، جدا رائع للبشرة. okay، بكرة بعملكم خلطة فيه. ما تنسوا ال like والاشتراك وتفعيل الجرس و share مع أصحابكم. Bye.